الحلقة التانية بتبتدي في سنة 2016 وهي فانيسا رايحة تبيع كيس من دمها مقابل المال، وكانت بنتها دايلين قاعدة مستنياها برا، وبنتها شافت في التلفزيون مذيع الأخبار بيقول إن البركان اللي في المدينة هيثور، وبعدها خدت بنتها ومشيت. ودخل بعدها الممرض يدخل اكياس الدم للتلاجة وما خدش باله ان في مصاص دماء جوه، وراح مصاص الدماء واخد كيس الدم وشربه، وبمجرد ما شرب الكيس اللي فيه من دمها اتحول بشري من جديد. وهنا مصاصين الدماء وهم قاعدين بيتكلموا مع بعض، والرئيس بتاعهم بيقول ان من زمان الغيوم هي اللي بتحميهم. وفي اللحظة دي دخل عليهم مصاص الدماء اللي كان بيسرق الدم وفي ايده شنطة الدم اللي سرقها، بس هم ملاحظين عليه حاجة غريبة لغاية ما قربت منه مصاصة الدماء وعرفت انه اتحول بشري من جديد علشان شرب كيس دم من غير ما يقول لهم، وقالوا ان صاحب الدم اللي سبب الارتداد فيه خطر عليهم، وقرروا انهم يخلصوا على اللي رجع بشري من تاني. وبتكون فانيسا وبنتها قاعدين يتغدوا في مطعم، وبنتها بتقول لها انها خايفة من البركان، فقالت لها البركان بعيد عننا وغيرت الموضوع. وبعدها راحوا البيت، بس سمعت جارتها بتتخانق مع صاحبها علشان ضربها، راحت ماسكه مدياله العلقه التمام وقالت له لو شفت وشك هنا تاني هخلص عليك. وفي الليل كلمت باباها دايلين وزعلت منه علشان ما جابلهاش هدية عيد ميلادها، ولقت شنطة واحدة ست عنده واستخبت في اوضتها، وفانيسا وهي بتدور عليها تهجم عليها مصاص دماء، وشكله كان جعان جدا وشرب من دمها وكل حتة من رقبتها وماتت في ايد بنتها. وجت الشرطة وخدت جثتها للمشرحة، ولما شافتها الدكتورة استغربت حالتها جدا وما فهمتش هي ميتة ولا لأ، ونقلتها المختبر اللي في الدور الرابع، وشكت انها مش ميتة علشان جسمها مزرقش ومبردش والدم لسه احمر. ولسه الدكتورة كانت هتفتح بطنها، قررت انها تفحص دمها الاول، واكتشفت ان دمها لسه حي، وان كمان فيها صفات مختلفة عن باقي الناس. واثناء الغدا بتاع الدكتورة شافوا نشرة الاخبار المذيع بيقول فيها ان لازم الناس تدور على مكان امن يستخبوا فيه من البركان. وفي نفس اللحظة دخل عليها مجموعة من الجنود يسألوها عن الزومبي اللي هي بعتت بياناته للقاعدة، وقالوا لها ان في فيروس جديد ظهر. وفجأة الارض اتهزت وظهر دخان اسود خيم على المدينة كلها، وهم مذهولين من المنظر. والشرطة كمان بتقول ان بوليستن هتنفجر، وان في زلزال 1000 ميل، وان في فوضى في الشوارع من الناس، والشرطة انتشرت في كل مكان. وكمان قالوا ان الجهة الشمالية الغربية آمنة. ودخلت الشرطة بعد كده على المكان اللي فيه الجثة وسألوا الدكتورة هيتعاملوا معاها ازاي، وقالت لهم انها ميتة ومش ميتة في نفس الوقت. فالشرطة قالت لها لازم ناخدها، بس هي رافضة تماما لانها عايزة تفهم الوضع اكتر. فالشرطة قالت لها في اوامر من القيادة العليا اننا لازم ننقلها للقاعدة، والموضوع سري جدا. واثناء ما كان في ما بينهم مشادة كلامية سمعوا ضرب نار، ولما راحوا يشوفوا فيه ايه شافوا في الشارع الناس بتاكل بعض، وحصل هجوم على المستشفى، وشافوا لأول مرة مصاصين الدماء، وشكوا في الدكتورة انها تكون عارفة حاجة، بس هي قالت انها ما تعرفش. وفضلوا على الوضع ده في المستشفى 3 سنين، الجميلة النايمة والظابط والدكتورة. ومن الجهة التانية مصاصين الدماء متفقين مع دكتور تحاليل يكتشف طريقة للحمل، بس هو قال لهم ان البنت النايمة هي اللي هتفيده في ده، وأمر كبير مصاصين الدماء بانهم يجيبوها له علشان يعمل عليها الاختبارات، وقال له ان وجودها هيكون نهايتهم. وهنا الضابط في المستشفى بيقول لزميله ان الذخيرة قربت تخلص، وكمان الاكل قرب يخلص. فرد عليه زميله وقال له انه خلاص يئس ومش هيقدر يكمل. والضابط قال له ما ينفعش تيأس، لان احنا في مهمة ولازم نحمي الجميلة اللي نايمة دي، على ان الدكتورة قالت انها مفتاح لكل حاجة، وممكن نخرج نجيب اكل من السوبر ماركت اللي ما تهجمش عليهم. بس زميله قرر انه يروح للقاعدة، وخد معاه 2 ضباط، واول ما خرجوا قعدوا يضربوا في مصاصين الدماء، بس للاسف الدكتورة اتعضت وهي بتحاول تقفل الباب، وحاولت تقطع ايديها بس ما قدرتش. والضابط لما شافها في الوضع ده كان هيضربها بالنار، بس في اخر لحظة سابها وربطها في السرير وتحولت لمصاص الدماء. وبكده ملخص الحلقة التانية من مسلسل فان هيلسينج خلصت. بس انتوا لسه ما اشتركتوش في القناة، يا ريت تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب علشان تشوفوا بقية الحلقات بتاعت مسلسل فان هيلسينج.